الحمد لله الذي وهبنا أرضا تزهر بالكرامة، وصلاة وسلاما على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يردد الحق بالسلامة. فإخوة النبلاء، هنا نحتفل اليوم بالاحتفالات المختلفة، تعلو الأعلام وتنفجر الأنغام وتتمايل النفوس باسم الحرية، لكن هناك في أزقة غزة يتكسر الحلم تحت الركام ويشتعل الألم في عيون الأطفال، فإنها بعيون تئن من الألم تسأل: متى يكون لنا من هذا النور نصيب؟ هناك مدن تضاء بالفرح وأنا أضاء بالنار، هناك تتوج الرؤوس بأكاليل الزهور وأنا أزين رأسي بضماد الشظايا، وهناك نامت نواطير مصر عن ثعالبها وأنا أبكي دما في قيد مديد. هؤلاء يزينون بالزهر والنشوات وأنا أسقط شهيدا تلو شهيد. أيها الكرام، ما أقسى أن يرقص الأمل في ساحاتنا بينما يغتسل الموت على عتباتها. نعم، نهدي أطفالنا بالونات الفرح وهم يهدون أطفالهم كلمات الصبر، نزين الجدران بعبارة عاش الاستقلال وهم يخططون على الأنقاض عاش الشهيد. نعيش نعيما لا يكتمل ونراهم في جرح لا يندمل، ونحن في أفراح تزدحم وهم في دموع تنسجم، لكن عزيمتهم ترفض الاستسلام. فشتان بين الورد والدم، وشتان بين من يحتفل بالألوان ومن يحترق بالأشلاء. فيا أبطال الأمة، غزة لا تنتظر دمعا يسجل على الورق، بل وقفة صادقة على الطرق. لا تريد خطيبا يجلجل في الهواء، بل ضميرا ينهض عند النداء. فمن عجز عن حمل المدفع والسلاح فليحمل في قلبه صدق السياح، ومن لم يقدر أن يقاتل بالأقدام فليقف بالكلمة بين الزحام. وأخيرا أقول: اللهم أوقد شرارة اليقظة في ضمائر النائمين، وأشعل جمرة الإدراك في قلوب الغافلين. آمين يا رب العالمين.